إلى العراق، حيث حذرت منظمة الصحة العالمية من وجود دفعة ملوثة من دواء الشرب لمكافحة السعال عثرت عليها في العراق من تصنيع إحدى الشركات الهندية. قالت المنظمة الدولية إن دفعة دواء الشرب الذي يباع باسم كولد أوت وجد في موقع في العراق تم العثور على بعض المواد الملوثة بعد اختبار مكوناته. إذن لمعرفة المزيد حول هذا الموضوع ينضم إلينا من بغداد مراسلنا مصطفى سلمان. مصطفى، يعني بالبداية كيف تعاملت إذن الصحة العراقية مع هذا التحذير حول هذا العلاج؟ لينا لم يكن الصوت واضحا بداية، لكن ما فهمته هو كيف تعاملت وزارة الصحة مع ملف مثل ملف تحذير الصحة العالمية من هذا العلاج. مبدئيا هذا هو شكل العلاج الذي حذرت منه منظمة الصحة العالمية، ويدعى كولد أوت، وهو شراب بحسب ما ذكرته منظمة الصحة العالمية يحتوي على مواد شديدة الخطورة. هذه المواد تجاوزت النسب المكونات بها الحد المسموح بها. وزارة الصحة العراقية قالت إنها يعني لم تسجل لديها أي علاج من هذا النوع، إضافة إلى أنها تابعت أو تتابع حتى الآن ملف انتشار هذا العلاج بين الصيدليات أو داخل الصيدليات في العراق. وقالت أيضا أن تداول هذا العلاج يعد مخالفة قانونية، وأن الوزارة كانت قد حذرت في وقت سابق من بيع هذا العلاج للمرضى في العراق. الجدير بالذكر أن هذا العلاج موجود في يعني الصيدليات من لا أقول سنوات طويلة جدا، لكن من عدة سنوات يتداول على نطاق واسع، وهذا ما دعا جمعيات صحية في العراق للاستغراب من كيفية دخول هذا العلاج إلى العراق. ونفت وزارة الصحة أن تكون قد اطلعت عليه أو سجل لدى الوزارة وهو بهذه الخطورة، ولم يعرض على جهاز التقييس والسيطرة النوعية في وقت سابق بالنسبة للوزارة. أيضا الوزارة قالت إن من يتداول هذا العلاج سيتعرض لمحاسبة قانونية وسيعرض على المحاكم، وأن هناك لجان تفتيشية تعمل على سحب هذا العلاج من كل الصيدليات في العراق. طيب مصطفى، يعني ردود الفعل الطبية حول هذا يعني الدواء، وخصوصا لمن تناول هذا الدواء، يعني هو وصف أو يتناولونه بوصفة طبية أم لا؟ ما الذي يقوله الأطباء بهذا الخصوص، وأي تأثير لمن يعني تناول هذا العلاج؟ نعم، أنا اتصلت قبل المداخلة بعدد من المختصين من الأطباء وسألت إذا ما كان هذا العلاج قد يمنح إلى المرضى أو يعني من يطلبه بشكل وصفة طبية. قال إن الصيدليات في العراق أو معظم الصيدليات لا تخضع لرقابة الوصفات الطبية، إن الصيدلي هو من يمنح العلاج إلى المرضى دون الرجوع إلى الوصفة الطبية. وهذا ما عانت منه وزارة الصحة العراقية في وقت سابق، وقالت أن العلاج لا يمكن أن يمنح لأي مريض دون وصفة طبية، ومن يخالف هذه الضوابط سيتعرض لمحاسبة قانونية. لكن يبدو أن الوزارة لا يعني غير مسيطرة على هذا الملف بالكامل، خصوصا وأن أعداد الصيدليات في العراق كبيرة جدا. وتقول الوزارة أن اللجان التفتيشية تعمل بشكل مستمر على مصادرة هذه العلاجات. شكرا لك مصطفى سلمان، كنت معنا من بغداد.